السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنعمل ديكور باستخدام الملعقة. الملعقة. طبعا النهارده هنعمل ديكور باستخدام الملعقة، ولكن قبل ما نستخدم الملعقة لازم نعمل أرضية للديكور بتاعنا. ممكن تتخطى الخطوة بتاعت الأرضية، ولكن ما أعتقدش إن أنت يعني هتتخطاها لو شفت مدى التأثير اللي هتعمله الخطوة بتاعت الأرضية. خطوة بسيطة لكن هتعمل تأثير حلو. هناخد دي قطيفة يا جماعة زي ما انتم شايفين، لونها تركواز كده. فرشة، أي فرشة توفر عندك. هنبدأ مساحة كده هنا، وهناخد برضو بزاوية 45 كده، نفس لون القطيفة اللي احنا شغالين بيه. وبالمناسبة يا جماعة هي اسمها الملعقة، ملعقة مش معلقة زي ما احنا بنقول في مصر. يعني اللغة الدارجة بتاعتنا احنا غلط شوية. خلونا نبدأ نعمل نفس التأثير اللي احنا عملناه هناك. بعد كده هناخد شوية قطيفة باللون الذهبي. اللون الذهبي فيه قطيفة بتيجي جاهزة ذهبي، وممكن تحط لها شوية مركز أصفر جملي مع شوية أصفر كناري يديك اللون الذهبي. يعني مش مشكلة، مش معضلة يعني. تمام. وهنبدأ نفرد المناطق الباقية دي من القطيفة الذهبي. وهناخد الفرشة يا جماعة نعمل نفس الحركات اللي احنا كنا بنعملها، ونعمل دمج للونين مع بعض بالطريقة دي. يا جماعة اللون الغامق وش تاني، وهعمل عليه تأثير لأن الوش الأولاني يعني كان خفيف فما كانش ظاهر التأثير فيه. وبنفس الرولة اللي كان فيها دهب، يعني ما غسلتهاش، فتحس إن الدنيا ايه دخلت في بعضيها ومفيش مشاكل، برضه عادية الأمور. بعد كده يا جماعه ناخد معجون، هو معجون الجيران العادي. تمام، اي نوعيه معجون مش مشكله. وناخد معلقه، اي معلقه برضو من المطبخ مفيش مشاكل. وهنبدا نعمل الاشكال اللي احنا هنعملها. تمام. نعمل زي دايره كده في النص بالشكل ده، ونبدا نرسم حواليها ورق بالشكل ده. وهناخد اكتر من ورده في كذا مكان يا جماعه. ممكن ناخد احجام مختلفه، يعني ممكن ناخد واحده كبيره، ممكن ناخد واحده اصغر.
كده نكون وصلنا لنهاية الدرس بتاعنا. أتمنى تكون الدرس عجب حضراتكم. تعملوا لايك وشير، لو ما اشتركتوش في القناة اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس. أشوف حضراتكم على خير إن شاء الله في دروس قادمة، أفكار قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.